شوف، خل اقول لك فرد مسألة ابني، بنتي اللي يوصلها الصوت. هذا القلب تماما مثل غرفة، تماما مثل بيت، إذا ما تنظفه بين حين وحين تتجمع الأوساخ إلى الدرجة اللي تخليك بعد ما تقدر تطب لهذا البيت. الله، ما تتقبل رائحة هذا البيت ووساخته وقذارته. صدق كثير من عندكم هجر قلبه وراح تعلق بقلوب أخرى، وهي القلوب جرحته أو أذته. فالعفو تدري مثل شنو؟ العفو مثل مكناسة وتجي تنظف بيها قلبك. من تنظف هذا القلب يرجع جميل، يرجع رائع، تقدر تدخله. وصدقني من تدخل لقلبك راح ترتاح، كلش ترتاح. تحب أضرب لك مثال حتى تقتنع؟ منتبه مرات لنفسك تجيك لحظات تكون بيها كل السعيد، حتى لو كان كل الظروف اللي حولك يعني مو ظروف تساعد على السعادة، بس أنت مرتاح تحس نفسك. هاي سببها أنه أنت طبيت لقلبك. الله، تدري شو نسميها بالدارج؟ نسميها راحة الضمير.